السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ درت لكم الكاميرا هكا غير باش تشوفوا الشتا. هبطت باش نصور لكم فيديو على برا ولكن عمرت كاملة بالماء. المهم كي دايرين؟ كي دايرة صحيحه؟ لاباس عليكم؟ اموركم كاملة مزيان؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. بالنسبة لليوم قررت انني غادي ناخذكم لواحد المحل اخر. كنتو قلتوا لي بغيتو اكسيون، ولكن كنت درت Action déjà. قلت علاش ما نديكمش المحل المنافس ديال اكسيون عندنا هنايا، المحل TEDi. حتى هو في داكشي غزال، اثمنه مناسبة، كاينش فرق بينه وبين اكسيون. ايوا قلت نمشي نديكم محل اخر تشوفوا شنو كاين. كاينين عطا الله محلات حتى هما رخاص هنايا. غادي نبقى ان شاء الله كل مرة نصور لكم محل رخيص. اليوم ان شاء الله غنديكم معايا ل TEDi، غندخل لداخل على مرصد شوية ديال الشتا وديك الساعات نصور لكم. واخا محل جاية، هذا هو TEDi اللي كي حتى هو ما كتبين اورو. لا ها هو TEDi اللي قلت لكم عليها البنات. هذه هي الدخلة ديالو، هما كاتبين بعدا ابتداء من اورو. غندخلوا لداخل ونكاميري لكم المحل من الداخل. هاد البلاصة ديال الكادويات، هادو صنادق الشكل ديالهم. بلاصة كاملة حاطين فيها في الدخلة. كما قلت لكم حتى الاثمنه ديالهم ها هما رخاص ماشي غاليين. هذا هو كما قلت في الاول ديال الفيديو المنافس ديال الاكسيون. هنايا هاد البلاصة كاملة ديال الخياطة. لوازم ديال الخياطة كاملة. هذه كاملة مع الدخلة كاينه كما قلت لكم لوازم ديال الخياطة. هنا يعاود دايرين الدفاتر، المذكرات. هذه بلاصة كاملة عاود ديال القراية. هنايا بدات البلاصة ديال الديكورات بحال هاد السوايع، وهاد الشيء هو الثمن ديالهم، مرايات. ساعة وهي طيارة، ساعة وهي راديو. ديكوراتهم حتى هما زوينين. وهنايا عاود ديكورات ديال لامبات. هنايا عاود بلاصة ديال عيد ميلاد. كامل بلاصة عيد الميلاد. هنايا الطابلويات. هنايا الكادرات ديال التصاور. هادو كادرات. هادي بلاصة الماعن، حتى الماعن ديالهم الاشكال ديالهم واعرين. لي طاس، القراعي، فناجل ديال القهوة. المقالي. هنايا بلاصة عاود نتاع الطوابع ديال الحلوة، ديال الضراب، ديال كلش، اي حاجة عندها علاقة بعيد ميلاد. ولا عرس ولا اسبوع، كاينين اي طابع موجود هنايا. بحال هاد الطابع فيه كلش، ديال عيد ميلاد، ديال les bébés اللي كيتزادوا. صافي هنايا عاود جهة ديال الماس. الروادة، هادشي بحال اللي عندنا حنايا في المغرب ديال الحجوبه، باش كيشدوا الحجوبه. الصراحة راه اول مرة رد ليه البال، والله الا اول مرة ديري له 10 دراهم، والله الا زوين. ولا هادو عاود هما باش كيشدوا الحجوبه. هنايا ليمول ديال الحلوات. هادي فاش كيديروا الخبز باش ما يقصاحش. ما عندهم هادشي كل حاجة حاطينها في بلاصة. هذا fauteuil حاطينه هنايا ديكور، هادي مراية. هي ديال les vases. هادي كاملة وعاود ديال les vases. هادي علاقة. دي كاملة ديكورات كاينين هنايا. هاد البلاصة حتى هي دايرين فيها داكشي ال décoration. وهادي هنايا اللي دايرين الديكورات في ديك الجهة، وهنايا دايرينهم تقريبا في الوسط حاطينهم. هنايا الورد وداكشي ديال الخشب، بلاطويات ديال الخشب، الديكورات كاملين نتاع الخشب. هنايا اللامبات، هذا على شكل كريسي. مهم هذا هو تيدي من الداخل. هكا داير كل جهة شنو حاطين فيها. انا دابا غادي نديكم بلاصة ديال التخفيضات كما معودين عليا ديما، عزيز عليا حوايج التخفيض. هنايا حاطينهم. حاطين هنايا les papiers cadeaux، حاطين شابويات، تريكويات، هادو اللي الطابلو اللي كيلصقوا في الحيط. شنو اخر هنايا؟ اللعاب، هنايا السكن، هاد الديكور ديال الخشبة، وهنايا عاود دايرين سبردينه. هذه هي بلاصة ديال التخفيضات اللي كتكون في تيدي، ديما كيكونوا دايرينها في الوسط، اللي ما كيكونش عارفها ماشي في الوسط، في الاخر ديال المحل كيكونوا حاطينها. هذه سليله ديال داكشي ديال الصوفه. هذا هو المحل ديال تيدي، هذه البلاصة ديال التخفيضات. انا درت لكم جولة في المحل ديالو باش تبعدوا شوية على اكشن. راه كاين حتى تيدي وكاين بزاف المحلات، ما كاينش زعما غير اكشن هو الرخيص، كاين حتى هاد تيدي رخيص، كاين واحد المحل واحد اخر ان شاء الله ندير لكم فيه حتى هو جولة، حتى هو رخيص. ايوا كنتمنى تعجبكم الجولة في وسط تيدي، وما تنساوش الاشتراك.